أنا هنا رئيسة اللجنة اللي بقيم المتسابقين، وأنا لا أقبل بالفساد. توفيق تخصص دراما كوميديا تلاقي تراجيديا برضه تلاقي. بس يا أستاذ نهدى شوية مش وقت. انت كويس؟ الحمد لله. هو كويس زي القرد. اوكي. وانا اللي هحللك واهلك، لانه بالاضافه لان الانسان ده كائن حي، فالطفل ده برعم. ايه ده طفل؟ برعم بينمو. بعد الطفل دي ما تتكلميش ولا نص كده. اوكي. اهلا وسهلا بيكم في الاختبارات. نحب نتعرف عليكم. انا الكابتن طاهر اسماعيل، وده ابني زيد. سميته زيد عشان يتقال لي في الشارع كابتن طاهر ابو زيد وكده. ولعلمكم انا فضلت خاطب والدته 5 سنين عشان برضو وانا ماشي في الشارع يقولوا لي الخطيب راح الخطيب جه كده يعني. هو كلام واضح بس المعنى مش مفهوم يعني. حاساه متخلف؟ الواد ولا ابوه؟ الاثنين. طيب نحب نعرف ايه اللي خلاكم تقدموا في البرنامج عندنا؟ احنا قدمنا في البرنامج عندكم عشان اللي انتوا شايفينه ده هيبقى نجم منتخب مصر، وهو ده اللي هيوصلنا كاس العالم سنة 2034 ان شاء الله. زيد قول لي ايه هو حلمك؟ بحلم اكون مو صلاح التاني، احترف في اكبر انديه العالم كله. الولد في حاجه في بقه مش مشاكل في النمو. زيد يا حبيبي قول لي بقى ايه المهارات اللي انت اتعلمتها من بابا؟ علمنا شوط بوش رجلي الخارجي والداخلي. علمني الغمزه واللمزه وكمان التشميسه والحطه والنطه بتاع الكابتن مدحت شلبي. والحمد لله لما بنزل العب مع صحابي على الارض بكسبهم. استاذنكم تشوفوا حاجه كده من حاجات الواد ابني، شويه تنطيط على شويه شعبانيات والدنيا دي. طبعا يا ريت، اتفضل وريني. يلا حصوه في عينك يا اللي ما تصلي على النبي. هوبا الصلاه والسلام. يلا 1 2 3 جول. برنس يا زيزو حبيب قلبي البيت. طيب اتفضلوا واستنونا بره دلوقتي، اتفضلوا. ماشي يلا يا زيزو. يلا يا بابا. يلا يا حبيبي، ده اللجنه محتاجه لجنه. انا يا بابا فضحتنا يا ابني، فضحتنا. تعال نطلع بره.